ابو راشد يقول على طرات المجد. وعلوم ما فات. وعلوم ما فات. جنيتي خطة جديد بورقها، جتني عطتنا العلم وعلومها اثبات، وتقول سقها على الميامين سقها. قلت بشري فيني زعيم الجزيلات شاعرك فارق والقصايد فرقها. فرقه. قلت ابشري فيني زعيم الجزيلات شاعرك فارق والجزايل فرقها. سلام يزحون العرب يا حويطات يا بهلي من عرفها عشقها قبيلة له في رسالة سموات. ثلثين عالمك الكبير اعتنقها، ثلث اعتنقها طيب راس وطنخات، والثلث الاخر يدرك بدركها. الله اكبر. قبيلتي لو هي رسالة سموات، ثلثين عالمك الكبير اعتنقها، ثلث اعتنقها طيب راس وطنخات، والثلث الاخر يدرك في درقها. تسري صارت معها جبال الصلوات، معها تباريح طمع في رفقها. تغضب تثور امواج كل المحيطات، ترضى تروق الريح عن مصطفقها. تعطي ولا تحسب كبير الخسارات، تبطش ولا تخشى سوى اللي خلقها. اللي خلقها. والطيب له وقفه ووقفه ووقفات عند الرجال اللي حياها وسقها. رجال مخلوقة تحوش الجمالات، تتعب على قولة نعم وتعشقها. صبط الكفوف الطيبات السخيات الوهبات الناديات بعرقها. والمرجله يبلش بها بد على ابيات عيا يترجمها القصيدة فهاقها. بيركتب في بيت والبيت بالذات ينهي من علوم القصيدة قلقها. من خصمنا لنا عظيم الشهادات، النعم تسبق كلمته إلا نطقها. وانا اقول اكبر فخر للحويطات ان الله مع خلق المراجل خلقها. ما اقول وصلت سابع المستحيلات، لكن اذا الطولة سمع تخترقها. وختامها مني سلام تحياتي لا بهلي من عرب عاشقها. الله اكبر، صح. لسانك. واحنا نقول فخر ما هي عنصرية. والله ايوه. والله كل يفخر في قبيلته. الحمد لله يا سلام. اي والله اي والله، عز الله انك الله يبارك بعمرك.